اذا مشاهدي قناة شوف تي في، مرحبا بكم في هذا المباشر. كنتواجدوا هنا مع رجال الامن لانهم تمكنوا من ايقاف شاب، واحد الشاب تم السرقة ديال الشاب، تم السرقة ديال الهاتف، كان تقع عليه قبوس الوقيعه. فهاد السرقة وقعت على مستوى قريعه، سوق قريعه، بمنطقة درب سلطان. سرقه هاتف، رجال الامن تمكنوا منه ووقفوا. واضح واضح. كما كنشوفوا يعني المتهم 12 عام و 33 عام، 3 سنين، يعني 33 عام و 18 عام. 33 سنة و12 سنة ديال السجن. الشباب اللي كيغرقوا. فهذه كنتمنى ان هذا الفيديو يكون عبره لبعض الاشخاص اللي نشطوا بالسرقة في شهر رمضان الكريم، وهناك بعض الصفحات اللي كيحطوا الصور ديال هاد السارقين. فنتمنى ان هذا الشيء يكون عبره للناس اخرين. نوضوا تخدموا، نوضوا تخدموا، ماشي غير السرقة اللي كاينه. الناس راه مشاو خدموا وضربوا تماره باش يشريو داك التليفون ولا يفرحوا الوليدات ديالهم. فالان ولينا كنشاهدوا ان الشباب ولاو كيشفروا الحوايج من السطح، كتلقى كيشفر شرويطه من السطح، ديك الشرويطه ما دايرش ربما حتى 30 درهم، فما كاينلاش. من الاحسن ان الواحد يخرج يقلب على راسو ويمشي يخدم على راسو. اذا كنحاولوا اننا ما نبينوش الوجه ديالو، ولكن نتمنى ان هذا المباشر يكون عبره لناس اخرين باش ما يقوموش باعمال ديال السرقة، سرقه هاتف والكلفه هو السجن ربما سنتين او 3 سنوات، فما كاينلاش. قلت بان هنا في شهر رمضان الكريم العديد من الشباب للاسف نشط في السرقة بواحد الشكل خطير وخطير جدا. اخر صوره شاهدتها هي يوم امس ديال واحد الشفار نقي زوين لابس مزيان طالع السطح شارف، شافر، حاشاكم شرويطه غيطلع لها حتى للسطح. واحد شافر تليفون، واحد شافر بسطام، واحد شافر موطور، واحد شافر شفرة كترات. ف نوضوا تخدموا، راه كاينه الخدمه. سير اخويا ال marché، سير، عطاه الله ما يدار، عطاه الله ما يدار باش تدبر على راسك باش تعيش. ولكن السرقة بهذا الشكل وكتولي غادي للحبس، ما كاينلاش. كنتمنى ان هذا المباشر يكون عبره. جمعوا راسكم، الا كنتي مبلي قد بالبليه ديالك، الا ما كنتيش مبلي الله يعفو لك، اما الا كنتي مبلي وخاصك تشفر، خاصك تشفر يعني باش تدبر الفلوس ديال الحشيش ولا سميتو، ما كاينلاش. بلا ما تبلا، اللي بغى شي حاجة يقد بها. اما هاد مشى يدير شكايه، راجل كبير هو. عاود اجي اجي صديق، قول لي شنو وقع بالضبط، شنو وقع بالضبط غير باش الناس يعرفوا. كان خويا كان الجرا، هاد الدراري ديال الصخور كانوا تابعين يمكن جوج الناس، واحد هرب. واحد هرب. واستطاعوا وما كانوا جوج الناس. جوج الناس. اذا هذا اللي شدو دابا مع صاحبه. لا لا لا، يعني الهاتف تاع الاخر، التليفون. سرقه هاتف من سوق القريعه. لا، الضحية واحد الراجل كبير راه كاين، يعني قالوا ها هو. شكون هو؟ الحاج. حاج. الدقيقة الدقيقه، واش اللي وقع لك المشكل؟ ها ولدك. قول لي. صافي. شنو اللي وقع ليه؟ كنتي معاه؟ وقع ليه؟ لا، ما كنتش انا. ما كانش معاه، ما كانش معاه. ما كنتيش معاه. اذا كنتمنوا ان غير هادشي يكون عبره. فاذا كنتي غادي تشفر وانت باقي صغير وكتافك قدم يعني قد واحد كيدير ال musculation، ف راه تبارك الله الدري راه en forme. اذا باش الواحد يمشي يشفر ما كاينلاش. سير اخويا خدم. شفنا بان الدري على صحة راه بحال. شوف لا، واش واحد مريض ولا عنده اعاقه غادي يمشي يشفر؟ راه اللي كيشفروا شكون هما؟ راه هما اللي كتلقاه لابس مزيان. وصحيح و en forme وكل شيء. هادو ملي كتلقاهم كتشفروا. ولات كيف قلت بان في الفيسبوك راه كاينين هناك صفحات، لان هناك كاميرات كيكونوا مثبتين في العمارات، فولاو كيحطوا الصور ديال دوك السارقين. واحد شافر طلميط من سطح، دابا هذا شنو غدير معاه؟ واحد شافر سميتو، هما جوج دخلوا لواحد المحلبه ربما شافرين الزبده، ودابا هذا كي غتقول ليه؟ غتقول ليه غتفهم. واحد شافر الزبدة وواحد شافر شرويطه من السطح. انا ما يمكنش تنوض وتفكريني غير في السرقه. نوض اخويا سير خدم على راسك. هادو راهما باردين الكتاف، هادو هما باردين الكتاف اللي كنتكلموا عليهم، وبالاخص اللي في منطقة درب السلطان والاماكن اللي كتكون عامرة اسواق. فمن الاحسن انكم قلت بان من الاحسن ان الواحد ما يجيبش مع الفلوس ديالو بالكثره، يجيب معاه الحساب ويخشيو في الجيب ولا المهم يخبيهم، لان السرقة كتكون كثيرة في منطقة درب السلطان. ولكن الحمد لله راه كاين رجال الامن. غادي نوصل لنهاية هذا المباشر، بارطاجيو باش توصل لبعض باردين الكتاف باش يعرفوا بان راه اللي شدوه راه غادي يؤدي الثمن وغادي يمشي للسجن، ولو انهم السجن عندهم يعني بحال غادي خارج مفوج، لانه كياخذ واحد formation للاسف. تبارك الله عليكم ونهاركم مبروك.